عن فريق فلاي دبي. أعبر عن خالص عزائي وأسفي للحادث الأليم صباح اليوم في روستوف، وإن تركيزنا منصب على المسافرين الذين شملهم هذا الحادث. نحن نقوم بجمع المعلومات حاليا، لذا يمكنني أن أطلعكم على التفاصيل التي نعرفها الآن. في الساعة 5 بعد منتصف الليل بتوقيت غرينتش، تقريبا الساعة 54 بتوقيت الإمارات من صباح اليوم، تحطمت رحلتنا FZ 981 في روستوف أون دون